سلام سلام فتوات كبرانن نيشانالي تخاتاتلتي ببزلهم هو سلامكم يزحلي انكو عدما نب شانالي بسلام مزاهم لو ما عند تحزلكم زمزاهم فيديو دومو حاد زقات امان من فريق نقرأكم مزي مالتي جازان التسرح بتلي بزعمي لبي لكم كتسمعوا لكم جازاهم من يسرحوا له عدي حاكم دو ولدهم ويس بعل جازاخن دوس من يسرح زلو كم يجيرو يسرح له حد أحواتي بتعمل شللتنيات هاتينا مالتي كتكاتاتلاكو أي تسأل عن جن كسكوف يوم نعمل بعد جزا خندحر أخوينو وأي بعد جزا يندي أي تفئن جوز يطول خلاب شاب نعقد كن زأم النجار كله كن يخدمه شلل الجنس كتبه تخيل أخذ إنه حنت حفتين زكاة أمانة جار كنجرا كنيو مالتيو كعبيد هتسأل تخاتاتلو بتلي جزا زسرح خنقت خونات خلاوي كعهد زسرح زي حسب راح جنزب بالأخير خونات جنزب كن آمن تيو على اللو خامي جير كاي يسرح هذا النزول تختاتلا جنزب كن ديو جنزب كن بعد خنتزي تختاتل كنوم ماني كتاتلو ولا حنتي سلازين تجنزب تشابي عتوي أبي وزء تاي كونزي خونسي تجزا كم يجير يسرح اللي نسخات كنا يجزا مسرح الحر عادي تفلت أخين كنا تفلت السمت إياه فوتو الأخر لي تايت جورا لهم كم يجيكم صريحهم كمين نيو كمين هلكن فوتو كتل خلا أخر كنا لو فيديو كأرز كنا لو إنه إنها دق عبيد ويسوي أخي ديكرتا حز حفتنا أنت عيقاتي موا تهلا أكي سارة يأتي عشان تبيت إذا تريوز لهم شنتبيتيو شنتبيت مجمرة كهدم كله عبالاش يوم لا دقامي كهلا أكي سارة أتيا ناي سرحتنيا على 4 شحيا خفيلة ناي برد علي سالس هاي قريش شحيا وزيا ناي سميتين ناي حزايا ناي زازار يوم قدفمو تعاوي عيوز عيث هزرس زيزولنيو إنها كهلا أكي سارة كتنقا كهلا أكي سارة بتشازيو خونسي كان أي صجنا نحزل لي خينوس كم مجمري كمي تسريح هيك خبصرته تخالت كتزير تتقابل زن هي خزي كميل تسريح الناس بدعم يسقى يفرح كمالتيو إنها كبرت حواتي إذا تريوز لهم بيتا ناكل تميت 5 كاريو ناكل تميت 5 كاريو تميت 5 كاري كابيش واحد خلاص ياسر حتى مروا جن جناين ورا نتها مروا بتشان خذ السرح كندي ما عيش حد كم زود بس ما ويني بسم بقولت يزول لكن أياتها من يخن حز كذا تسرحها وأنا حز كذا سرحت تقولني واي ميتة دي ما أنت عارف دي أي مسرح في النيرة وأحتمل أمني بعسرت 3 شهر جزاز أنا عسرت 9 شهر عمتها زي ما لقيت تشحكوا حنتو بياجو وما خل حندي بياجو 5 ليكم بعد عسرت قل بياجو كويس ليكم قري من عداقانة قري ميل نبك الناسي تبرت السكواش $1 وسيخي بهات أمي خالت هاي ما خينو نايوش تعد دي خانن إنه كل نجار وسيخو نايسر رحتنيا وسيخو نزات رئوز لهم بوتام ناي كل تميت 5 بوتا أي كل تميت 5 كلكم بيانس نقولني كبابي 10 كيلومتر نقول نقومت مالتي نقول دمو 6 متر ويا 5 متر أتخانت بزحوني يتخون نزا خلاسي كل تميت 5 شهور ديو تبلنا اللاس أرز بهالولي وهم يوديني كان نمتي جيركو يبلا لغوز حنت بحنت ندمرنا لناس كل تميت 5 شهر عليو مالتيو تجنزب بزوح يمثل وتاين تاي جزء خير أخن تدميرته الفايس تدمر الخطأ وحدث يمل كل تميت 5 نعي بزوح مثل النيروت مثل لك تخلت تميت 5 شحس يملا من بقى بدعمي نأمن قاسي هيك ارتحالي سلتعتيني كأس قهري من بقى نمر وقت السرع خلت تميت 5 شهور دي مالتسي نمو لجزاز ما خامي جيرو سوي سرح له تمثل نايمان تجزا ذا سرح له سوي لس بقى صايلة وحط أبي ليا صايلة تحقس وحط أبي ليا صايلة بنياتهم من تقولي يدخل الناس جزا مسرح بدعمي خبير بقولنا كم زي خامن عند موستونيا وين جزا مسرح بدعمي خبير لنا تحاولك ندلك لا تحواتي زي حفتنا قلت كي سراي قاعد موا زي تري وزل لهم مرواني زي أمر زي عشان تريت زي أمر جمرة أشرح حتى يا جن اتسرح لها كونتراكتر زي خلني خينو حدا فت أريز فلتو نح زي خل خينو زي خلين كل نير قدامي نقرأ ገንዘብና ማት ይጥፋል ካለ ነገር ከአንተ ገዛ ይባላሽ ደኸልት ሰልስ ነገር ዘበላሽ ዘለና ስለዚህ ካሞ ጀምሮ አይخلን ክብል ነይርዎ ነይ ባዕድ ጣውምስ ከረይ ነው ስለዚህ ሽንት ቤት ክሰርሕ ካሎም ብዙሕ ሰብ ጎራብት ምናምን ቤዛ ከተባላሽ ወለኻ ኮምዚ ግበረላ ክብሎም ከለስ አንዴ ባዕድ መያዝ ካትኩም ተፊጥኩም እናበለ ሽንት ቤታ አብለሽ ወቢልላ ድጋሚ ካል አይ ወጻይ በደህና ጊዜ ዘስራሕቶ ሽንት ቤት ሕዝብ ድጋሚ
أنا لعلي 7-8 شحيو أوزيوا مالتيو بزيتي أنت أمنت بزيت رقعت نجار مالت برد حزي نسا برحنا جزيه بحمشة في الشمس جزءته حزي خلت شحن قدام برد جزيئة بتشاك هذا 4 شح 3 يقلن شح برد ناي سرحتو جانكم وكبابي إذا ناي سمينتو ناي حز أنا يتأثر من مقدفو ناي إمن مقدفو بتحمي يود وابس كان زي مالتينا جزاهن كم يجري يسرح له كتنقع لكن فيديو لأخلي فوتو لأخلي كأخذ خد كنا نعرف هل سهل كونتاكت جركن أخذ لكن كمين يسرح له منام طلع لكن قال أي كيس هراكيت هنا زي بتشي هنا قاعد إموا أبزي كولن كوز خلو سهرتو كم جمرك أيس خلو بعلس أبل شو بالله تلسن كلام ما عاد سمين تودي ومالتيو إنه بتعمي خبير إذ كل من يسرح اللالة يكون بعد جزعة عين النار أي مالتيو الناسي بعد جزء يسرح له منامن نابلكن بعد جزء خنسيتي عين صباين هو مساحات كن إهن بحاليو زول كن يسمع ديو زول كن يسمعك لكن يدعم متأكد ناتات كن حسابسي يدعم متأكد ديو بس بالنبار جدا سب أيو الكن بق عندي خميم يخلك أنا متحمي تسمعني كافتا محازة يبلعلسي أنا ككن داس أنا حرري له بقونات واي بعد كذا يوطت أويلس خمزير خبالاش وما عسكورة بيت منامن أتاكد في بالاش الله خمزين دق برا نين أكله خمس خيرسي تبلاشيو بزحوج أوتيوم يوخيلو نوع لو قال خلهم خلص تايفليكم سخاسكم بعلمارين هنا ولا يزملس هلا الناسي بق عندي حرري لك هكذا دعم مالتي إنه جزاهن تخطعتلو جزاه تسرحة أنا تاجنز كم يجري مسأسي بعدين ديس فلتة كلها دموع بعد عرفت تسرح وقالت نسيتي خماية سلزي جنزكن ناس جنزب مطفو زي خانسي جنزب دحن سرح خاتم عندها تسرح حاجة بفس متعمر كبالا شو كني ولن كتكاتاتو لكن ولا نسخات كني أي تفلتة نابز فلسة وشيركتو لكن سافلت مسافر كونتاكت جوارا نسوي سبز خاننا بعد ما يوم كسحتي خلنا كالي بعد ما يوم تسوي خنس كرائلي كمينها يصبر يسرح لكن شارك تقول لك ولا تبع ما جوزك ياخذ نص صريح مسكدا ولا أخلى من مشجر يولن كالي بعد ما يوم تخم بجنزب كنا ترانسبورت خافيلكن نايكر إزمت خافيلكن دوما ترى برقامات ياتون كلا يوز أكيد خنا كلا يوز أزي خنا سي بزع المجوز كله يخد تستسرح جزع إنها كمس جاركن جزع خن تختها له مالتيو جاري منين حنت مرة وعي سكتة مجر 50 شح مسرح خان شلو جانا أيوني خان شلو مع زيتا جت أمي زريا ملاش بلكيس أي تعزون يجار ماكم يوم إذا ما شاتا مقبارنا زريا ملاش بيم الناس اللي استقبلوا تم 50 شحت لنا لا زحزوز وجبت أياسينا لازم بليز حواتي معري نيزا حفتنا زي خالقيتي كم أخيت خناسي جنزة كنت أوزع زرا جزاهن